هسه على اساس انا عايش، اللي يسمعك يقول. شلون عايش؟ ليش انت عايش؟ يقول الانسان يموت موتين بالحياة. اول موته اذا مات ابوه او امه، والموته اللي هو متوقعها. انا متوفى والدي الله يرحمه وكرهت الحياة، ما لها طعم بعيني، عايش بس على مود اعيش الاولاد واكبرهم، والله العظيم. شوفني لا ابدل لا اهتم بنفسي، خلاص كرهت الحياة، يعني هسه ما هسه اموت. هو اكو احن من بعيد الشر عليك. من رب العالمين، احن من قلب الام على ابنها رب العالمين. يعني احلى شيء من واحد يروح العالم ليش يخاف من الموت؟ يعني يقولوا يروح يبيع بيته على مود يتعالج مطول بالعمر، هو شبيه العمر؟ عرفت شلون؟ بس يعني هذه قناعة بعد رحيل الوالد ولا من زمان موجودة؟ والله كرهت الحياة وما لها طعم بعيني، بالقرآن، بالإنجيل، بالتوراة، بأي إنسان، بأي إمام، بأي شيء رب العالمين، بالملائكة، بأي إنسان واحد، بأي شيء، أي شيء واحد يآمن به مستعد أحلف، حتى الفلوس ما تحلى بعيني بعد. يا.